Audio Jungle. Hi mes fans، مساء الخير عليكم، j'espère que vous allez bien. خليونا نبداو بالصلاة على الرسول محمد حبيبي عليه أفضل الصلاة والسلام، هكذا باش ربي يرضى علينا إن شاء الله، وهكذا تزيد البركة علينا وعليكم إن شاء الله بحول الله. mes fans، نحبكم في الله هنا في الجزائر أو في الدول العربية أو الدول الأوروبية، بلد بلد، فرنسا، أوروبا، البرازيل، يعني كاين بزاف يتبعوني، روسيا، إيطاليا، كندا، يعني كثير كثير، والدول العربية، مصر، العراق، سوريا، يعني كثير، خاصة المغرب، في الجزائر، في ولاياتي. إذا قبل ما نبدا الفيديو هذا الجميل الرائع، من فضلكم اللايكات، من فضلكم les j'aime وال partage la vidéo من فضلكم باش تعم الفائدة للجميع. شكرا لكم. اذا جبت لكم واحد الحلوة رائعة جدا، اكيد راح تعجب لكم هذه الحلوة بال flan au chocolat والموز، ان شاء الله تعجبكم، croustillante يعني مقرمشه هايلة مع القهوة تاعكم، بنينه بنينه صدقوني. هكذا اللي زينتها تقدري تزينها بال confiture و noix de coco، ولا تقدري ديرها بالكراميل. يلا بسم الله.